مش هي مش هي مش هي مش هي مش هي واحدة من الطرفين غيرانه. هي والله هي. انا بعرفها مش عارفه هي. ليش ربنا اخذها مني؟ ليش اخذها مني يا الله؟ والله ما بقدر اعيش بدوني يما. يما ليه يما. امانه فرجوني اياها. فرجوني اياها. امانه فرجيني اياها. شوف احمد. خليني اروح اشوف احمد اخويا. ليش يا رب؟ شو معايشة بس امي واختي. ما لقيتوش غيرهم. عشان هم كويسين راحوا. بس عشان هم كويسين. يا رب ما بقدرش اعيش بدونها يا رب. يا ريتك اخذني معها. شهداء يا رب. بعرف انهم مش حاجة. ما اكتفوش موتوا ستي وموتوا سيدي وموتوا عمتي واولادها وامي واختي. شهداء الجنة. بعرف انهم شهداء. بس انا مش قادرة. انا بيرحمونا ولا قصة